يعني ما شاء الله، بصح السومه ما عندي ما نقول لك. وراني عندي سمانه وانا ندور، درتها عين ولمان وسطيف ووقر عمر ولبيره، واليوم هاني هنايا. والله يا الاسواق ما هو كيف كيف، والغلا كاين. يساوم 406 فيها voile ب 152. هذه السيادة هذه تقبلها انت؟ السوق والله يا اخي غير راه غالي بزاف. السوق راه كل سمانه يزيد ب5 7 ملايين 10 ملايين كاينه. والله غير كيف كيف، دخلنا لاكار عمر، دخلنا لسطيف، دخلنا للمسيله، والله غير كيف كيف. راه السوق من رايح يطلع. وقفوا الاستيراد زاد طلع السوق بزاف، زاد طلع ب 30% كيما راني نشوف كاينه 30%. اقلب 4 شهور اللور اللي كانت دير 180 راهي دير 200 210، كاينه 30% زيادة.